خلينا نبدأ من اسم دامك كاسم بمعناه وقصة تأسيس هذا الكيان، كيف بدأت معك أبو علي؟ طال عمرك أنا بديت في أبو ظبي شركة كيترينج، والكيترينج عبارة عن خدمات، فالاسم إجا من قلنا بنسميها داريا، من دراية يعني نو هاو، نعم. لإدارة الخدمات، وسميناها الابريفيشن مالها، بغينا نسوي ابريفيشن بالإنجليزي. كل زبائننا كانوا شركات بترول أجنبية، فسميناها داماس، داريا مانجمنت سيرفيس كمباني. بعد 6 أشهر أو كم شهر اختطفت الطائرة البانام وفجرت في أيرلندا. أيوة. لو تتذكر. نعم. واتهمت سوريا فيها، مو بليبيا أول. نعم. فكل ما أروح أقدم دوكيمنت بري كواليفيكيشن يقول لي أنت من سوريا دمس؟ يا أخي شو اللي أنا بسوريا؟ أوكي أحب سوريا لكن ما بدي من سوريا. فبعدين قعدنا وغيرنا الاسم من دمس إلى دمك. وبديت في الكيترينج. أنا برجع لك للتاريخ بعدين، بس كدمك اسم انشهر وانعرف لما دخلنا في العقار. ودخلت في العقار هي في الواقع توفيق من رب العالمين، يعني صح في شغل وفي هارد وورك وفي فيجن، لكن إذا ما في توفيق من رب العالمين صحيح ما يصير شيء. نعم. بعطيك دليل على ذلك. في سنة 91 أنا تزوجت، كنت عايش في شقة، بعدين عندي فيلا حكومة عطتني أرض باني عليها فيلا دور، ببني عليها دور ثاني عشان ننتقل هناك. رحت عند المهندس اسمه إبراهيم سالم، قلت له أبغي أبني الفيلا دور ثاني. قال لي هاي الفيلا تعبانة وما تنفع وكذا وكذا. زين، المفروض يقول لي خذ فيلا جديدة. نعم. قال ليش ما تبني فندق؟ شو علاقة الفندق بالفيلا؟ بيت سكن. بالسكني. قلت له ما عندي فلوس أبني فندق يكلف 40-50 مليون. قال لي من يقول لك الكلام؟ الفندق يكلف 10 مليون. قلت له ما صدق فيك، في فندق 10 مليون. جاب لي أوراق أحد كبار تجار دبي، باني طبعا 3 ستار هوتيل 100 غرفة ب10 مليون. والله دخلت الفكرة في بالي، حتى ما نطول الحديث قلت له انزين الأرض من وين؟ فتح شباك المكتب ماله، مكتبه كان ورا مركز الغرير. قال لي شوف هناك المنطقة هاي قدام مركز الغرير، هاي المنطقة سمحت البلدية من 6 أشهر بناء فنادق هناك، الزون يتغير كلها فلل. نعم. وبعدين قال لي في مدرسة هناك تصلح تكون فندق. بعدها بيومين رحت دائرة الأراضي، أول مرة أدخل دائرة الأراضي ما أعرف أحد، جاني دلال يعرف الوالد، قال لي أنت ولد علي سجواني؟ قلت له قال عندي لك أرض نفس المدرسة. يا سبحان الله، سبحان الله، يعني ما تصير صدف كلها صح إلا بتوفيق من رب العالمين. اشتريت الأرض وكان عندي صراحة في جيبي كله 1,000,000 درهم والأرض 5 مليون. رحت البنك أتداين، جاب لي موافقة مدير البنك ميرزا طاهر الله يذكره بالخير على 4 مليون قرض. اليوم لو أروح البنك أقول له باخذ قرض 80% على الأرض، يقول له ما يصير 50 على الأقل. أخذت 4 مليون قرض ودفعت 1,000,000 من جيبي وبديت الديزاين. وبعدين أجرت الأرض، طبعا المبنى كان في البيسمنت، والحمد لله بعته على أحد تجار دبي وسويت فيه 15 مليون ربح. كنت أنا في الكيترينج أربح بالسنة 1-1.5 مليون. فالحمد لله صار عندي مبلغ لا بأس به. بعدين سويت فندق ثاني وثالث، بنيت 4 فنادق وبعتهم. بعدين إجا قرار الفري هولد في دبي. صراحة قرار الشيخ محمد الله يطول بعمره قرار جريء، كان قرار محمد بن راشد سماح الأجانب بشراء التملك في دبي. التملك في دبي. هذا القرار كان جريء جدا، لأن في السابق من حرب فلسطين من 48 دول عربية كانت جدا جدا متمسكة بموضوع أن ما يباع العقار إلى أصحاب البلد أو أكثر العرب. نعم. أوكي. ففتح المجال للأجانب، وصار ضجة إن كيف دبي بتبيع للإيراني وللهندي وللباكستاني ولكذا ولكذا، كل الجنسيات. وكان موقف يعني سياسيا غير متقبل في المنطقة. نعم. لكن ما شاء الله على الشيخ محمد دائما مقدام وجري. أنا صراحة لما شفت القرار أنا أعتقد كان لي دور، أن شفت فرصة ذهبية للانطلاق، إن أجانب أول مرة بيحصلوا فرصة يشتروا في بلد عربي. والفكرة اللي أكثر أعجبني فيها إنك كنت تشتري الأراضي في دبي رخيصة وتشتريها ببيمنت بلان، تدفع على 4 سنوات 3 سنوات. فدخلت بقوة، كنت يمكن رأس مالي ما يتجاوز 20-30 مليون درهم. هذا اللي كان في جيبي.